السلام عليكم. البارح مشيت لايكيا، كنت كندور فيها وامي عجبوني هاد المسندات، هاد المواضات ديال بيت النعاس ديال الناموسيه. شفتهم بانوا لي صحيين وزوينين، واخا كان واحد الخطره خرجوا من الطبيب ولكن غاليين. دابا لقيتهم رخاص، هانتوما كي دايره لا مارك ديالهم، راهم زوينين، يعني النعاس فيهم مريح، يعني كتنعس من داك الشي الرفيع. وعندهم هاد السنيسله، ها هي الا بغيتي تغسليهم او تصبنيهم زوينين. عندهم هاد الدائره هي اللي عجبتني انا مزيان، هاد الدائره ديال الراس، يعني ملي كتحطي راسك هنا كترتاحي. انا دابا ملي استعملتهم وليت نعست مزيان، حتى لا كولون فيرتيبرال ديالي ديال الرقبه مابقاش كيضرني، وديال الشخير ما تبقاش تشخر، اللي كيشخر بزاف ينقص عندو الشخير. يعني زوينين زوينين لدرجه انني عجبوني بزاف. ها نتوما جوج، شريت جوج و رطبين. المهم الواحد اللي في سبيل الصحه الواحد يدير اي حاجه، واخا يكونوا غاليين ما يهمش، المهم واحد ينعس مرتاح ومزيانين. شفتوا كيفاش كيجيو، وفي النعاس كيجيو من داكشي مزيانين. انا كنت مريضه وكان كيضرني الرقبه ديالي، ملي كنعس عليهم هذه سيمانه دابا باش شريتهم والله حتى مزيانين، يعني عن تجربه مع عليهم ديك الدواره ديال الرقبه، يعني كيجيو مزيانين، كيساعدوا حتى في النعاس كتنعسي مزيان. وهادو هما وكيجيو مزيانين، وها هما كيجي زعما النعاس فيهم مزيان. واخا الواحد في سبيل صحته لقى شي حاجه مزيانه ياخذها عن تجربه. ونتمنى من الناس اللي كيضروا الرقبه ديالو ولا كيضروا ياخذ بحال هاد النوع، راه زوين، راه كلهم مكتوبين، راكم شفتوا في الاول كيفاش السميه ديالهم ايوا شكرا، نتمنى لكم كل خير.